محافظة واسط. دخلنا مجلس محافظة واسط. مجلس محافظة واسط. دخلوا لها شباب الكوت، شباب واسط. شباب واسط الأبطال دخلوا لها. دخلوا الشباب مجلس محافظة. حيا الله الأبطال. حيا الأبطال. طبوا لها. مجلس محافظة واسط. طبوا ابطال واسط. مجلس محافظة واسط. دخلوا متظاهرين. نحرقها نحرقها. ابطال والله ابطال. كلكم حرامية. شباب يرددون شلع كلكم حرامية. ابطال محافظة واسط. شباب محافظة واسط يدخلون الى مجلس المحافظة. ابطال ابطال.